ولد محمد بن عرفة في فاس عام 1886 في عائلة ملكية عريقة، وكان والده شقيق الحسن الأول الذي قاد حملات عسكرية لتوطيد سلطة المخزن. ورث محمد بن عرفة بعد وفاة والده ثروة كبيرة من الأراضي، وتزوج وأنجب 5 أبناء. بعد إتمام دراساته الدينية كان يقسم وقته بين إدارة ممتلكاته والتفرغ للعبادة في قصره بفاس. في عام 1953 وبفضل ورعه وتقدمه في السن 69 سنة، أصبح بن عرفة خياراً لتنصيبه سلطاناً روحانياً على المغرب، وذلك من قبل الثلاثي قيوم وعبد الحي الكتاني والباشا الجلاوي الذين ضاقوا ذرعاً بالسلطان محمد بن يوسف. كانت خطتهم الأولى تقضي بفصل السلطة الدينية عن الدنيوية، بحيث يتمتع محمد بن عرفة بالسلطة الدينية بينما يحتفظ محمد الخامس بالسياسية. كان الهدف الحقيقي هو سحب رمزية محمد الخامس لتسهيل تنفيذ المخططات الاستعمارية التي كان يعارضها. في 15 من أغسطس 1953 تم تنصيب محمد بن عرفة وسط حشد من الأعيان والباشوات. ورغم أن التنصيب كان متسرعاً، إلا أن بن عرفة بدا مبهوراً بكل شيء من السلطة إلى الكرسي. لم يدرك الشيخ أنه قد أقحم في دوامة أكبر من قدراته الفكرية والسياسية، حتى أطلق عليه لقب الملك الدمية. في 11 من سبتمبر 1953 تعرض لمحاولة اغتيال في فاس، حيث قفز عليه مواطن يحمل سكيناً، لكن المحاولة فشلت. وفي مارس 1954 تعرض لمحاولة اغتيال أخرى في مراكش، حيث نزف من يديه أمام الشعب، وأدرك حينها خطورة الموقف. نتيجة لذلك خرج الوطنيون في مظاهرات، وتمرد الطلاب، وبدأ المصلون يشتمون بن عرفة في صلاة الجمعة. انتهت مغامرته على العرش في أكتوبر 1955 تحت ضغط ثورة الملك والشعب، ليفر إلى طنجة ثم إلى نيس الفرنسية، حيث قضى بقية حياته حتى وفاته في يوليو 1976 مغضوباً عليه. ظل الملك الحسن الثاني يرفض عودة محمد بن عرفة إلى المغرب رغم استعطافه ورغم محاولة تفسير أنه قبل أن يكون سلطاناً مفبركاً سنة 1953 لتفويت الفرصة على الحماية الفرنسية التي كان أقطابها يسعون إلى إقامة نظام جمهوري بالمغرب مكان النظام الملكي. كما رفض الملك الحسن الثاني استقرار ابن عرفة البكر بالمغرب، لكنه خلافاً لذلك سمح لبنات بن عرفة بالبقاء بالبلاد والقصر الملكي. لما توفي ابن عرفة في صيف 1976 رفض الملك الحسن الثاني دفنه بالمغرب، حيث قال لمن توسطوا له في الأمر: حتى لو عفوت عنه أنا، أرض المغرب سترفضه. وبذلك تم دفنه بالديار الفرنسية، غير أنه وبعد مرور مدة وبفعل إلحاح كبير وبفضل أكثر من وساطة قبل الملك الحسن الثاني في غضون الثمانينيات، نقل رفاة محمد بن عرفة إلى مدينة فاس، إذ دفن في قبر مجهول لا يحمل أي لقب. وقد تكلف الوزير القوي آنذاك إدريس البصري بإجراءات النقل والدفن في سرية تامة.